واجي نسمعوا السي عبد اللطيف وهوي 16 الاخر. هذا ملي جا الحكومة هو كيهضر العلاقة الرضائيه، حيد la carte، دخل l'hôtel، خرجوا l'hôtel، الراجل والمراة يدخلوا l'hôtel، الطلاق. ما قال حتى شي قانون فيه الضوء. حق جي الشيطان ثالثة ما غير كيخربق. دابا ديك النهار واحد الفيديو جات عند واحد السيدة بكوتشي ديالها، بكارو ديال الدري صغير، ما عقلش حتى عليها، وكيهضر على حقوق المراة وكذا. اسمع اسمع تناقض. تكفل بالنساء الضحايا، لانه دابا المراة من حيث تتعرض للعنف من طرف الرجل ما عندنا لها حماية. فالان مش فقط مراكز الايواء، بقي عندي نقاش مع الاخوان في وزارة العدل، خصنا نديروا نصوص تمنع الرجل من الولوج الى البيت بعد في حاله تعريضه للمراة للعنف، حماية للمراه. هما تيقول لي لا. يعني شنو يعمل لها التصويره هذه؟ يصيفطها من ما الله يسهل. المهم محافظين هما. الشيخ خوتي بهاد الفيديو هذا الله يسهل. عندنا مشكل. جات عنده صيفطها، قال الله يسهل، رجعت مسكينه ما عرف شحال من ساعة واقفة تم. او يجي يقول لك المراة وخصنا كذا كذا، باش تعرفوا غير مقرينا، عطينا الورقة، قالوا له اش غادي تقول، فهمتي؟ ديك المؤسسة بحال هذاك ديال وزارة اوقاف الشؤون الاسلاميه، عطينا الورقة، قالوا اش تقول بخطبة الجمعة. خطبه الجمعة حقوق المواطن على الدولة والدولة على المواطن، ما كايناش الاحترام المواطن، فهمت؟ يا وليدي يلا دابا هذا شاتم معاه. ملي طلع الحكومة هو العلاقة الرضائيه، نحيدوا la carte، ما يدخلوش الاوتيل، يدخلوا l'hôtel. الشيطان ما كاينش الشيطان، فين هو الشيطان؟ فين هي ايه؟ ما كاين ايه. هذا ما عرفتش، هذا الخلاص ديالو عند الله، قسما بالله خويا. ما شربنا، مشينا ديسكوتيك، ما خليناه منا بحق هذا، ما بحق هذا، ابي والله ما يسمح له ان شاء الله. غير بلاتي.